يا اهلا وسهلا بامي، اشرقت وانورت، يا مية هلا بام ام الوفا، تنور البيت يمه بوجودك اليوم. يمه اروح فدوى شيلتك انا، يمه اروح فدوى لعصابتك هاي الحلوة، يا مية هلا بامي. جنبيتك سليم ولا ينقدر على لسانك، اذا تحكي تقول لسان شاعر. شنو يمه يا طاب عليك ابو البابا فرانسيس؟ كان حتى يمه هيك فرحان بامك، ما تمر علينا، انا مو بعيدة عنك. لو تخاف من مريتك النسرة، خاف تكسر رجليك، راكبتك ركوب، كل شيء كل خير ما بيك، البيت كله بيتها. لا يمه لا، انت فاهمة زوجتي غلط. يمه زوجتي سهام تموت عليك، ويوميا تقول لي مشينا لامك، خل نشوف امك. يا سلام، ولك سلام، الجنة تحت اقدام الامهات، وانا عندي شغل وملتهي. اصلا هي تحبك موت، بس انت يمه ظالمتها هواي. يا صدقتك تموت علي، حب هالدود والعقارب السود. انت ما اخذت حكي وما اخذت بنت اختي سعديه الله يرحمها، كان الست عايش بخير، بس شو اسوي لك؟ سوت لك سحوره وخذتك الظهر الاحمر. اقول لك يمه، شا وليدك حميد وين؟ ضاق قلبه عليه. اي يمه اي، هسه يجي حمودي، خطيه طالع للشغل. شو تسوي يا يمه؟ الراتب ما يكفي والمصاريف هواي، وطلعته يشتغل بلكت شوية يعيني، وبالله وبيش بلكت التهم تنقينا كم فلس من ضامتن بالكيس مالتك. اهو ثاريك داخل على طمع يا الاغبار. هلا اقول معلق لك جداريه ايش كبرها اليه. اعطيك يمه اعطيك، شو اسوي بينا انا؟ كلها سنة سنتين وقاطعك رنك، بس مو تطيح لمريتك تنفخ بها خدودها لو تسوي حواجبها كأنهن شوارب شرطي. لا يمه لا، رايدهن الي للبيت يا طين. اصلا سهام كلها جمالها طبيعي، ما تحتاج لا نفخ ولا شفط. دفكين الكيس ماتج بالرقم السري وطلعينا كم فليس، وشوفوا انا شلون راح استثمرها للبيت. الرقم السري، ولك ايش قالوا لك؟ انا عندي خزينة البنك المركزي، ولك هو شي شجرة الشمات تو ينفتح. قوم قوم خلينا نسوي لنا غدا.